حبيبتي ما يخالف، ابكي ابكي، ارتاحي، طلعي كل اللي بقلبك، انا هذا اللي اريده. ما اريدها يمه، ما اريدها، قولي لها تروح، الله يخليك قولي لها تروح، ما اريدها، مستحيل اقدر اتقبلها، مستحيل. ما يخالف حبيبتي وصال، انا اريدك تبكين ترتاحين، بس لازم تفكرين بعقلك. قلبي وقع، والله قلبي وقع من باوعت بعيونها، حسيت هالشي ما يشبهني. تدرين وهيبة، أنا حسيتها عبالها أني شي مالتها وجاهدة تخليه بجنطة سفرها وتروح. مستحيل هاي تكون أم، ما أريدها، الله يخليك. باع علي وصال حبيبتي، انت كبيرة وواعية ولازم تفكرين بعقلك. ما يخالف، انطي فرصة، اقلها نسوي تحليل DNA، انت خسرانة حتى ما تندمين. وهبة، حتى لو وهبة، حتى لو سويت تحليل DNA، مستحيل تكون أمي، مستحيل. أنا عمري ما حسيت إحساس الأم بس من بيبي وهيبة، حب وحنان وحضن دافي. تدرين وهيبة، أنا هاي ما قدرت أحضنها، ولا قدرت أشمها، ولا قدرت أحس بحنانها، لأن ما أعرفها. بس باع علي، أنا أريد تركزين وياي. راح تمر الأيام وتمر الأشهر وتمر السنوات، إذا ما تستغلين هاي الفرصة وتطلعين اللي بقلبك وتعرفين الحقيقة ما راح ترتاحين، والله راح يجي يوم تتندمين. بس اسمعي كلامي. لا لا، أنا قراري نهائي. بعدين حتى لو تحليل DNA طلع صح وهي طلعت أمي، وين الأمومة بالموضوع؟ وين اكو أم تعوف بنتها بعمر يومين؟ وين اكو أم تذب بتها وتروح؟ يعني هو هذا الشيء طبيعي؟ لا، أنا ما عندي بي أم، ما عندي، بس بيبي وهيبة، بس بيبي وهيبة.